لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاة الفنانة التونسية سهام قريرة في القاهرة بعد حادث سيء. أعلنت النقابة التونسية للمهن الموسيقية والمهن المجاورة صباح اليوم الثلاثاء وفاة الفنانة التونسية سهام قريرة بعد حادث سير في القاهرة في النصف الأول من شهر يناير الماضي برفقة شقيقها. ونعت النقابة عبر حسابها الرسمي على فيسبوك الفنانة راحلة قائلة: بقلوب صابرة محتسبة تلقينا نبأ وفاة الفنانة التونسية سهام قريرة المقيمة بجمهورية مصر العربية. اللهم تقبلها برحمتك الواسعة. وبهذه المناسبة الأليمة تتقدم النقابة التونسية للمهن الموسيقية والمهن المجاورة بأحر التعازي وأصدق المواساة إلى أفراد الأسرة، سائلين الله أن يلهمهم جميل الصبر والسلوان. وكان ماهر الهمامي نقيب المهن الموسيقية في تونس أعلن في وقت سابق من الشهر الماضي عن إصابة سهام قائلا: تعلن النقابة التونسية للمهن الموسيقية والمهن المجاورة أن الفنانة التونسية سهام قريرة المقيمة بجمهورية مصر العربية قد تعرضت إلى حادث مرور خطير رفقة شقيقها، وانقطعت أخبارها عن عائلتها في تونس منذ وقوع الحادث. وأضاف: وقد بادرت النقابة بالتواصل مع الفنانة رمين المقيمة بالقاهرة التي نشكرها على تجاوبها ومساندتها، حيث تولت مشكورة تمكيننا من سبل الاتصال مع السفارة التونسية بالقاهرة. وبعد إعلام السفارة بهذه الإشكال تحركت بجدية كبيرة وقامت بزيارة الفنانة سهام قريرة بالمستشفى، وأفادتنا بأن حالتها الصحية حرجة، مؤكدة مواصلة المتابعة ودعا الطب والاطمئنان على مستجدات حالتها. وقد توفت اليوم الفنانة سهام قريرة، الله يرحمها ويغفر لها. وفي الأخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.